انا مواطنه مغربيه جايه من الرباط، جايه باش نشجع الفريق المغربي ان شاء الله رابحين. جيت مع الزوج ديالي قاصدين لمارسي باش نشوفوا هذا الماتش، وان شاء الله نمشيو نتبعوه لباريس. تنشوفوا بان المغرب في القلب، دونك فين ما كان المغرب رابح حنا ماشي معاه. ان شاء الله ان شاء الله. Je me présente, je m'appelle Anis, je viens de Saint-Denis dans le 93. Ah, les Dessaules. Et on est venu supporter le Maroc ici, à Marseille. Franchement, c'est normal. On doit tous le faire. Tout Marocain en France doit venir ici supporter le Maroc. C'est logique en fait. C'est logique. C'est logique. Jet ski les filles. Ah, excuse-moi, jet ski les filles, c'est logique. Vote de nuit. Match aujourd'hui ce soir là. Normalement, ça doit être une formalité. Petite victoire 2-0, on les a déjà gagné à la Coupe du Monde comme l'a dit Mokhoya Hnaya. On a un but de la NSRI. On va faire pareil, un petit but de la Himi, on encaisse tous ici, tout le monde est content. On va faire la fête après et voilà, direction les finales à Paris, chez nous. Voilà, oh voilà. Faites du bruit les gars, faites du bruit. Salam alaikum, smiti Taha, j'ai de Genova. J'ai venu à Marseille, j'ai mené de souhait de l'train. J'ai venu à la Mounchekhab d'Yenna. وان شاء الله اليوم جوج لزيرو بالمنتخب ونمشيو فرحانين كاملين. شو صعيب شويه ولكن مربوحه ان شاء الله، فهمت؟ مربوحه. رشيد خيا، جيت من مدينه قلعه السراغنه من المغرب عبر ايطاليا مع الاصدقاء اللي جايين معنا من ايطاليا، ومعنا حتى الاخ امين اللي هو تونسي وجاي يشجع الفريق الوطني، وحنا جينا باش نشجعوا المنتخب ان شاء الله اليوم في مارسيليا. اللي كنتمنوا ليه التوفيق والفوز والوصول للمباراه النهائيه ان شاء الله. ان شاء الله. مباراه صراحه غتكون صعيبه لان كنواجهوا فريق كبير اللي هو المنتخب الاسباني، اللي كما كتعرف سواء الفريق ديال الكبار ولا الاولمبي ولا جميع الفئات ديال هذا المنتخب عندهم واحد القوه كبيره، ولكن حنا كنا ثقه في الفريق الوطني انه يحقق واحد النتيجه كبيره، لان عندنا لاعبين ممتازين، عندنا مهارات فرديه، عندنا مدرب محنك وجمهور كبير اللي حاضر من جميع اقطار ديال اوروبا ومن المغرب باش يشجع المنتخب، وان شاء الله تكون نتيجه مربوحه والمغرب يربح. السلام عليكم الدراري، ان شاء الله مربوحه اليوم ديريكت من تونس. خاوه خاوه وديما مغرب الدراري وديما ماكينه عداوه. انا خويا جيتي نبيل من صالون بروفانس، جينا اليوم نشجعوا المنتخب. ديما النيه غادي نربحوا ان شاء الله، شو الفينال وديما مغرب اون فاغاني ان شاء الله. ça va être équilibré. Je pense que l'Espagne sont forts, le Maroc a prouvé jusqu'à présent. On a une bonne attaque, la défense ça devrait tenir, donc je pense qu'avec les contre-attaques qu'on va avoir, on devrait trouver la faille rapidement. Voyage de Saint-Denis SFC. J'ai fait tonobil comme ça, tonobil alhamdulillah, manasna ma welo, je n'ai pas joué le match, inchallah yerbaha. Ou safi. Ma el khoya ou le cousin djali. خويا راه كنمشي في الدم، ماروكا في الدم، ماشي خاصك تمشي حتى للبلاد، خاصك مشات تبقى في الدار في فرنسا، خاصك تمشي سيبورت لو ماروك، سي تون بيي، خصك من لا فرونس، خصك من كلشي، ومن كبير خاصك تمشي تلهيه، تبرك، ماشي تبقى هنا، صافي هادشي اللي عندك. قولها بالفرونسي خويا اسمح ليها، لا في ميور او ماروك كي اون فرونس، إل نيا غين افير اون فرونس، فوالا، جو بو ران دير دو بليز. خاص الدراري الصغار دابا خاصهم يلعبوا كورة، ما يخافوا ما والو. الله كان معنا خصهم يلعبوا دقه دقه، من حكيمي رحيمي لعيباش خصهم يلعبوا. عندنا حكوماش وزلزولي بين سيكي غيلعب 10 نورمالمون، خاص ان شاء الله تكون شي ديال واه وصافي. حنا درنا شي 700 ديال الكيلومتر باش نتفرجوا في هذا المنتخب هذا. ايوا صافي خصنا اليوم مربوحه وغنلعبوا ضد فرنسا وغن قدام اون فالي ماساكري ان شاء الله.